هاي السلام عليكم. بون انا طولت عليكم صافي 2 سمان ما درتش لي فيديو. جي بروبي باش ندير لكم لي تي بي هادي سي لا بروميير فيديو بور لو بروميير تي بي باسكو شاك تي بي سا سبو نقدروا نديرو فيه 2 و 3 فيديو. سا ديبون كيفاش نافونسي وكيفاش نفهم لكم اتسيتيرا اتسيتيرا. بون بور هاد لا فيديو بور هاد لو بروميير تي بي تاني جي شوازي باش ندير لكم لو موتوس. حبيت ندير لكم هاد لو جو هذا درتو صافي واحد 3 احنا قبل ما ندخلو في لي باز دو دوني جامري بيان نكونو نعرفو دالفي و مانيبيليوه بيان، ستادير نكونو كومبيتون فيه قبل ما ندخلو لي باز دو دوني وندخلو التخلاط والمشاكل هادو كامل. الوغ جامي بيان نديرو هاد التي بي ونزيدو ان اوتر تي بي تاني اللي في هاد لو تي بي جوستومون حبيت على فان كي نكملوه راح تكونوا كابابل دو مانيبيلي دالفي، تقدروا ديروا واش تحبوا ابارتير دو كود والمشاكل هادو كامل وزالي لي ميتريزي بارفيتمون ان شاء الله. الوغ وشنو هاد لو جو؟ بون كيما راكم تشوفوا لا ما راهيش لا فوناتر ستاندارد تاع ويندوز، راح نبدلو كامل لو ديزاين المشاكل هادو. عندنا هنا بوطون منيو اللي نقدروا نعاودو نديرو ان ريستارت بور لو جيم، ولا نديرو ان اكزيت نخرجو، ولا ان ريزام باش نكملو. واش عندنا واش لو بوت تاع لو جو هذا سي كو تكون عندنا ان ليست تاع لي مو. هذه هي وراهي هذه هي لا ليست تاع لي مو اللي فيها 5 كاركتير اون ماجيسكول كيما راكم تشوفوا هنايا. عندنا بليزيور مو، نديرو لا ليست تاعكم هكذا، نديرو اون ليست نحطوها دون ان فيشي تكست هكذايا. فوالا. واش نديرو بهاد لا ليست سي كو راح نطلعوها داخل لابليكاسيون ابارتير دو كود، صادير كي ديماري لابليكاسيون هادي راح تحوس على الفيشي هذا كليك بوان تكست طلعوه داخل ليست فيو. اذا ما عجبكمش ليست فيو جو vous invite à voir la vidéo تاع لي ليست فيو باش تقدروا تفهموا واش راح نديرو هنايا. طلعوها دون زي ليست فيو. وحنا واش نديرو pour choisir un mot on va choisir un mode à partir de هذيك لا ليست aléatoirement ومن بعد نخدمو بهذاك لو مو. هنا ما باليش انا واش لو مو هذا جو في ام هكذا. واش كاين كيما كتبوا لو روج هذا ستادير لو مو هاد لا لتر هادي نيكزيست با في هاد لو مو. لو او هذا راه اون جون. كاسكو فو دير ça veut dire que هاد لو il existe في هاد لا شان تاع لا مو، هاد لا شان تاع لو مو مي ماشي بلاصتو. دونك هنا on va faire le e voilà ام او. هنا ما باليش اكزاكتومون وشنو هو لو مو. الاو هذا تاني اللي اكزيست جو في هكا جو سي با انكور وشنو هذا هو لو مو. المهم سي با غاف سي با غاف. هنايا اون فا فيغ هكذا. المهم يقالك يولوز اون فوا كمل يعاود يولي ويعطينا ان اوتر مو. هنا جو بونس سي سابل. فوالا سي سابل او انكريمونتي هنا لو سكور. هنا سي روش نورمالمون نو سي با روش مي بون. نقدروا هنا كي عجبناش لو مو ولا نقدروا نبدلو اكسيتيرا. الوغ كيفاش نديرو لو جو هذا؟ دابور لازم نديرو لا ماكا تاعنا، ستادير هاد لو نديرو هاد لا فونتر هادي كاستوميزي تاعنا. تو دابور نحلو ان نوفو بروجي. نحط هادي هنا الفوق. نجيو لهنا لا فورم تاعنا. تو دابور لازم نبدلو لها لو تيب تاع الفورم ستايل او ماشي هادي وراهي فوالا. لي بوردور تاعها نقول لهم بوردين نون، صادير اون با بوزوان دي بوردور تاع.
on n'a pas besoin de border تاع l'application Windows. حنا اللي نخدموها. tout d'abord نجيبو هنايا in نجيبو in list view list box list box سامحوني يا مقبل كنت list view et c'est pas une list view c'est une list box. Voilà, نجيبو un bouton like this button. فوالا باش نديرو لا ماكيت هذه تاعنا واش لازمنا ان ايماج فيو تي ايماج ان تي ايماج نديرو لها هكايا بيان نعرضوها بيان. نجيو لهنايا وراهي بيكتشر. فوالا نجيو هكذايا. بون هاد لي زيماج هادو على فان de la vidéo bien sûr حيت تلقاهم داخل لا ديسكريبسيون ان شاء الله حين بارطاج افيك فو باش تقدروا تخدموا في التي بي ار تاني. نجيبوا لو بي جي 2 هذايا اوكي فوالا جابنا لو بي جي 2 نديرو هكذايا فوالا واش لازم تاني نديرو لها هكذا غادي نحطوه شويه باسكو يجي لو موتيوس هذاك من الفوق. فوالا هكذا ça suffit. نزيدو نوتر ايماج الايماج هادي نقولو لها بوزيسيون ماشي بوزيسيون كنترول bring to front صافي دير نجيبوها هي اللي تكون من الفوق ما تكونش مور الايماج. فوالا نديرو لها ان بيكتشر راهي بيكتشر on va faire un load et là on va voilà نجيبو le logo Motus نجيبو هنايا فوالا بون انا ماهيش نضيع بزاف الوقت في هاد لو ديزاين اكسيتيرا مي باش تفهموا برك كومون سا مارش هكذايا. Voilà, c'est bon. نجيبو les autres composants pour le كنجيبو هادوك نجيبو le menu تاعنا لو سكور نخليوه على la fin pour la prochaine vidéo ولا نديرو le score. سينو نديروه دوكا معليش نجيبو le menu تاعنا صادير نجيبو une autre image view. بغاني نوريلكم كان كيفاش توردونيو هادي تقعد ليكم باسكو انايا عندي لا ماكيت واجده تاعي سي ندير لها كوبي كولي نجيبها ديريكتومون برك باش بون باش ما نضيعوش الوقت اي باش تفهموا رابيدمون ميم هاد لا ماكيت ومن بعد على فان كامل تاع لو تي بي حنمد لكم لو بروجي اوبن سورس باش تقدروا تشوفوه سي الا ما مشالكمش ولا تقدروا تشوفوا راه لو سوسي اكسيتيرا باسكو حين فريمون نكتبوا دي كود راح تكومبليكا الحاله شويه مي مليح باش تعلموا اون فا ابروندر اون ساميزون ماشي حاجه تاع كونطابيليتي ولا لا ما نخدموا ان جو. هنا تاني نجيبو بيكتشر نجيبو لو منيو تاعنا نجيبو لو بوطون منيو فوالا اوكي فوالا عندنا لو بوطون منيو تاعنا هنايا هكذا. دوكا واش نجيبو دوكا نجيبو لي بوطون تاعنا هادوك. بون هنايا حنجيب كالكو بوطون برك ايماج مي لا سويت خليكم وحدكم باسكو بزاف باش ندير كامل هاد لي بوطون ماحش يكفيني الوقت تدي لا فيديو ديجا راهي 9 مينوت. الور نجيبو نروحو للدوسي بوطون تلقاو هدايا لو بوطون باغ ديفو نجيبوه فوالا نديروه في لاطاي تاع ليماج ما يهمش نديروه هكذايا ومن بعد نقعدو غير نديبليكيو فيه. المهم نرتبوهم بيان باش يكونوا بيان اوردوني يكونوا 5 4 et 5 هكذا. بون باش تسيليكسيونيو بزاف بليزيور اوبجي وانا نقول ماشي بزاف
cliquez على le premier objet, shift ou cliquez على les autres objets. On va être contrôle باش تحط contrôle ولا flèche du bas ولا du haut de droite ou gauche باش تقدروا préciser l'emplacement تاع داك l'objet. من بعد كي نخيروها كونترول سي بعد كونترول في تبدا هبط لتحت كونترول في هكذايا. شحال نديرو 6 نديرو سي روز كونترول تبداها تيقول لي بلي الي او دوني فوالا نزيدوها شي هكا فوالا. هكذايا بون جو لاس نخليكم تكملوا مع بوزيسيونمون. هنا بور لي زيديت فوالا بور لي زيديت اللي حبيت نهضر لكم عليهم سي كو هادو سي دي سامبل ايماج. هنايا كيما كتشوف في لابليكاسيون هنايا سيتي اون زون باش نكتبو واي مي هي ماناش نشوفو لا زون هادي فاهمين. سي كو دوكا لازم ندو لها اون كولور باش تجي سوا مع اللي راهي مع لاريير بلان هذاك باش ما تبانش جون كاموفليو الحال. مليح غادي تشوفو بور لو كاموفلاج كيفاش ترفعوا الحاله اكسيتيرا. بون بور لو ايديت هدايا نسيت برك شحال لاطاي تاعو نجي لهنايا شحال مديتلو لاطاي باسكو لو اي لو سايز بون كوبيها بونيشو هدايا لو اي تاعها سي 50 فوالا. واش كاين تاني 38 هاي مليحة. واش عندنا تاني كوم دوطخ بارامتر نو خلينا بون. حاجة الاولى سي كو عندنا لي كولور هذا اللي حبيت نهضر لكم عليهم سي با دي كولور نورمال حق الله ما يأذن. جو انفيت افوار ديلفي فيزيوال كولورز. هنا تشوفوا تلقاو كامل لي كولور مو انايا خيرت لا كولور اللي تناسبني. كاين دي كونفرتيسور ليكزاديسيمال لا كولور تاع ديلفي اللي تي كولورز. بون راني درت عندي كي حوستهم على بالي هذا الكود تاع لا كولور بلو وهذا تاع اليلو والجرين والريد صافي بادير الجرين والريد مي تاع هاد لي كولور هادو جور كي تجي ليديت هذاك نعطولو لا كولور هذيك يطيح سوا مع لو بلو هذا باش ما تبانش ان ديكالاج ويبان شغل هذيك لا كاز هي لو ايديت وي. راح ندير لكم هنا ان اكزامبل فوالا شوف هاديا كيما في هادايا جو ميكسكيز هنايا كولر بوردر نقولوا له نون ما نسحقوش لي بوردير كيما كتشوفوا تنحاو لي بوردير. هنايا كيز نورمال نقولوا له لا ابر كيز كلشي راح يكون اون ماجيسكول. وهنا لا كولور هذا بور لا بريمير هادي راح تكون اون فير باسكو معليش نديروها اون بلو. قلت لكم اون فير باسكو لا بريمير لتر توجور في الجو موتيس يمدها لكم جوست واي. دونك انا دوك نبدلها لا كولور هادي كيما راكم تشوفوها هدايا. ممكن نحوسها هنا على كولور نقولوا هنا الكولور نقولوا لها بلي سي وايت سي الوايت سوري اوف سيل وايت فوالا. بون كي ندراغي كي نجيب زعما ندير لها او نقص لها لا طاي على حسب لو او. بون خلو شويه ليسباس باسكو كاين دي لاتر يكونوا كبار على الاو باغ اكزومبل ام فوايي راح يكون كبير على الاو. نتوما واسمو تسيو كيفاش تخدموها بيان. هنا نقصوا لها شويه نجيبوها هكذايا كونترول اساي كيفاش تجيبوها شويه اون ميليو فوالا. هذه هي كيما راكم تشوفوا هنايا سا مارش ماشي يبان لو فون هذاك. ها كي نجيو لهنايا كون نديرها اف ولا وهيك شغل الي توجور في واحد هنا بيان سور حنا ما راحش نكتبوا بليزيور
حين جوست يكتب ان سيل كاركتر راح يبعثو ديريكتومون لا دوزيام كاز اللي هذه هي اللي تكريو لها تاني لي دي تاعها. سيكو شاك واسمو شاك كاز هادية تجيب تكريو لها ان ايديت وديروا له كونترول سي كونترول في وتحطوه هنايا، كونترول سي تحطوه هنايا اكزاكتومون. شوفوا كيف راني درت لكم ان اكزومبل اتسيتيرا اتسيتيرا. راح تكملوا مع كامل هاد لي زيطاج. وشنو حاجه تري امبورطونط واش اللي هي سي كو باش ما تلفلكمش سويت هدايا سموه الايديت 1 ايديت 2 ايديت 3 ايديت 4 ايديت 5 هنا 6 7 8 9 10 11 12 13 اكسيتيرا اكسيتيرا باش من بعد في لا مانيبيلاسيون نعرفوا بلي من ال 5 هو البريمير ايطاج، من 6 ل 10 هو الدوزيام ايطاج هدايا اكسيتيرا اكسيتيرا، من 11 ل 15 troisième اتسيتيرا اتسيتيرا هكذا. بون جو لاس تكملوا لو تي بي تاعكم، تكملوا هاد لو ديزاين هدايا. حين نخلي لكم كامل هاد لي غرافيك في لا ديسكريبسيون. تلاقاو pour la prochaine فيديو ان شاء الله.